اخواني اخواتي السيلياكيين، هذا خبز صحي. درت فيه زلافه ديال الذره، معلقه ديال العدس، كتشدوها كتغسلوها كتنشفوها في الفران بعد ما خرجتوا منه الخبز، كتنشف مزيان كطحنوها هي مزيانه حتى هي بالصحه. يعني اللي باغي زعما يكتسب صحته يدير هاد الحبوب. زلافه ديال الميكس، ميكس بي، كاس ديال الكينوا عنبه، وكاس ديال العنبه ديال الروز، وكنديروا فيه هاد زريعه الكتان. ها هي حبوب الكتان، وكنديروا بيضه، وكنديروا 2 معالق ديال زيت العود الاولى الثانيه، والخميره ديالتنا ها هي حطينا في الماء دافي باش تطلع لينا. ها هي تطلع ان شاء الله، غادي عاد نعجنوا بها. راه دائما كنأكد لكم وكنأكد الخميره حتى تطلع. دابا الحال بارد، خاص الخميره تكون طالعه باش يسبق لكم الخبز. حنا فرغناها، نتكو هذا البيض. هانتوما درت واحد شويه ديال الزبده، ها هو يعني قد الزيتونه، باش غادي نعجن باش يجيكم الخبز زوين. يعني حتى لحساب الدراري الصغار ما يجيهمش قاصح وما يبغيوش الخبز، كيجي هذا الخبز رطب وزوين ومفشفش. صافي كنعجنو، بقاو نعجنو. راه العجينه ديالته حتى هو كتكون مرخوفه، يعني ما تكونش ثقيله دايره قاصحه ولا ثقيله بزاف. نحصلوا على عجين شويه خفيف. كنضيفوا الماء دائما بشويه بشويه باش ما نقفروهاش عليه، ونصدقوا زايدين الدقيق. دائما سيروا بشويه بشويه بالمهل، بالمهل اضافه الماء. اخواننا الجزائريين، اضافه الماء بالمهل شويه بشويه، والعجين على هذا الشكل. حنا باقيين دابا كندلكو. انا راه اخترت كندير العجانه بخاطر صافي كنعجن غير بيديا. دابا راه غادي نستعمل يديا باش نعرف القوام. وبالنسبه لدقيق الكينوا يمكن لكم ديروا عاوتاني دقيق الحنطه، يعني دقيق السغازان، اللي عجبكم ديروه. صافي كنستمروا بحال هكا كنعجنوا. وراه اي هاد الدقيق ديالنا ديال السونغليطان كيبغي العجين، وراه ما غيلصقش لكم مع يديكم. هذا حيت لحقاش ما في ديك الكينوا، دقيق الكينوا فيه الالياف، دقيق العدس فيه الالياف، كيخلي لنا العجين ديالنا ساهل في التدليك وكيجي فيه الخبز زوين. صافي كنستمروا بحال هكا تندلكو مزيان العجين ديالنا. يعني ها هو القوام ديالو، شفتوا؟ ها هو اللون ديالو اصفر حيت درنا الذره مزيان. دابا درنا الزلافه ديال الذره والزلافه ديال الميكس، وكاس ديال الروز، وكاس ديال الكينوا اولا كاس ديال الحنطه يعني السغازان مزيانين، ومعلقه ديال العدس مطحونه، وحبوب الكتان. ها هو شفتوا؟ دابا غادي نخليوه ان شاء الله تيخمر لينا، غادي نغطيوه عاد نقرصوا خبيزات ديالنا ان شاء الله باذن الله. ها العجين ديالنا هو خمر. ها نتوما خصكم تحصلوا على بحال هاد الثقوب، يعني راه خمر. ها هو صافي. دابا ان شاء الله غادي نشرعوا في العمل ديالو. ها نتوما شويه الزيت نخرجوا منه الهواء. صافي نبداو نديروا الكويرات ديالنا ديال الخبز، القياس اللي بغيتو كديروه، كبير صغير، شوفوا نتوما كل واحد القياس اللي بغا. كتخدموا على هذا العود لحقاش الخشب لانه كيخلي العجينه ديالتكم كتبقى شاده الخمره ديالها. اما لا حطيتو على الرخامه كاينه البروده دابا بحال البارد. دائما خدموا على الخشب. انا راه قلت لكم شفت لي الشيف تيخدموا بزاف على العود والخشب، يعني كيبقى العجينه ديالتكم كتبقى خامره، ويعني ما كتبقى شاده في راسها.
هانتوما راه ما كيلصقش ان شاء الله. غادي يطلع فيه واحد الخبز ما نقولش لكم شي حاجه، غادي تعشقوه وغادي تبداو تصايبوه ان شاء الله. هادي غنديروها على شكل، نديرو وحده على شكل باغيط، يعني باش تشوفوا حتى الباغيط راه كيصدق فيه، يعني باريزيان. حنا عندنا هنا بالمغربيه باريزيان، الجزائريين كيقولوا الباغيط، التونسيين. باش هادي الا بغيتو تعمروها ان شاء الله الوليدات، باغيط صغيره ها هي تعمرها مزال كيتنفخ كيضاعف الحجم ديالو. دابا غنهزو هاد الخبيزات ديالنا غنحطوهم في هاد اللاطه. بلا ما تقرصوه، راه هو كياخذ الفورمه ديالو، غير قادوه وصافي باش يبقى الشكل ديالو مقاد مزيان. بغيتو تحطوه مباشره هنا حطوه، بغيتو حتى تحطوه تما اللي عجبكم. دابا غنحطو هاد اللي قلت لكم غنديرو على شكل باغيط. شوفي غنديرها هنايا باش ما تلصقش لينا مع دوك الخبيزات الاخرين. نهزو ديك اللي بقات لينا، غنرشوه بشويه ديال الدقيق باش يجي بحال الباغيط الفرنسي كيديروا هما المخبز داكشي المخبوزات ديالهم كيرشوا بهم الدقيق. صافي وكنشرطوه، ومن بعد كنشرطوه بالموس. ديروا اي شكل بغيتو طراسيو نتوما طراسيو، كل واحد كيطراسي كيما بغا. هادي غندير لها شكل اخر. هادي واحد الشكل اخر، يعني شكل فرنسي ديروا ليه بحال هكا، وكتجي ملي كطيب كتعطي واحد المنظر زوين، ملي كتفرقع كتعطي واحد المنظر زوين. صافي غندخلو الخبز ديالنا الفران على درجه 180، كيكون سابق بعدا شاعل باش يسخن. كنديرو نشعلو ليه عاد لتحت نص ساعه، معاك دايره داك الهمبرغر بلاتي باش ما يديش يعمر ليا نص ساعه صافي. الخبز ديالنا دابا طلع شفتوه. دابا غنشعلو الفوق وغادي ندهنوه بالزيت، الزيت العاديه يعني باش كتعطي واحد اللون ذهبي، وغادي يتحمر لكم دغيا وراه كيجي زوين وطاب. يعني كتبدلو بانواع ديال الدقيق ولا مراش ديرو. ها الخبز ديالنا بعد ما طاب، هانتوما شوفوا الخبز ديال الباغيط، هانتوما يعني راه طاب، كيجي رطب كيجي زوين فشفش. الخبيزات حتى هما مره اخرى غندير معكم بدقيق الدخن، يعني دقيق ايلان حتى هو راه كيجي فيه زوين كما قلت لكم، ولا الصغازان كلشي كيجي زوين فيه. هانتوما حاولوا غير الخميره طلعوها
والدقيق يكون العجينه ديالته يعني مرخوفه، راه يصدق معكم. لي باغيت اللي قلت لكم اولا الباريزيان حتى هو راه كيجي زوين. عرفتي اش نقول لكم، واحد كيجي فيه واحد المذاق ديال داك الكينوا والذره، وكيجي فن ومع داك الحبوب ديال زريعه الكتان حتى هو كيجي واعر. ايوا بالصحه، كنتسناو لي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم وشجعونا. مازال عندنا وصفات والمزيد والمزيد.